حماتك بتحبك، اقعد اتعشى معايا. لا اكلت الحمد لله. عنك ما طفحت، انت حر. وانت بصحيح بتدور على العروسه؟ ده انت ما فاتش شهر على جوازك. انت ايه حكايتك يا اخي؟ انت ايه حكايتك؟ انت مالكش حاجه غيري؟ انت مالك؟ هتجوز ولا هتزفت ولا تنيل ب60 نيله؟ مش هتبطل كلامك اللي زي السم ده؟ انت ليك عندي ايه؟ ماليش. انا خايف على اسمك وسمعتك. اديك قلت ايه؟ خايف على اسمي وسمعتي. لما تلاقي الناس بقى بتقول لك ان انا بعمل حاجه بتضر اسمي وسمعتي، يبقى تعالى حاسبني. وانا لما ابقى خايف عليك يبقى بحاسبك؟ الناس هتقول الحاج صلاح كبر وخرج. اخلص. الناس لو قالت كده انت تسكتهم، تقول لهم ابويا حر يعمل اللي هو عايزه ما دام في الحلال وما بيجورش على حق حد. وانت يا حاج مش شايف خالص ان انت جاي عليا؟ مش شايف ان كلام الناس ده زي ما هو طايلك طايلني؟ تمام يا حاج، حقك عليا.